اذا انت شخص عربي، اذا انت شخص اجنبي، وحتى لو كنت شخص سوري بس صار لك زمان عايش برا البلد، وبيوم من الايام حدا فيكم قرر انه ينزل زياره على سوريا، فبنصحك انك تسمع هاي العشر شغلات اللي انا هلا بدي احكيها كلياتها. شوف الفيديو للاخير قبل ما تاخذ اي خطوه. مرحبا يا جماعة، كيفكم؟ إن شاء الله تكونوا بخير. مثل ما شفتوا بعنوان الفيديو إنه اليوم حأحكي عن 10 شغلات ممنوع إنك تساويها بسوريا، أو مو ممنوع، يعني في البعض منها ممنوع والبعض منها غير مستحب إنك تساويها بسوريا إذا فكرت بيوم من الأيام تنزل زيارة على البلد. 10 شغلات اليوم إذا سويتهم بسوريا، البعض منهم حيعرضك لمساءلة قانونية، البعض منهم حيعرضك لمواقف محرجة بالشارع، والبعض منهم حيرجعك على بلدك بأقرب طيارة طالعة من سوريا. طبعا أنا حاليا عم صور، اللي عم يسألني وين أنت عم تصور، كثير إجاني عالم على التعليقات عم يقولوا لي صور بحديقة النيربين اللي بالمهاجرين، فأنا حاليا عم صور فيها. تعالوا أرجيكم الإطلالة من هون كيف. هلا والله، شوفوا الإطلالة. الشغله الاولى اللي بدي احكي عنها واللي انا بعتبرها من اهم شغله لازم تعرفها، موضوع الكريدت كارد، الفيزيت كارد، الماستر كارد. هي الخدمه بشكل عام مانا موجوده بسوريا، ما فيك تعتمد على هي الخدمه لانه بسوريا ما حدا بيتعامل فيها، لانه مثل ما بتعرفوا انه سوريا بلد عليه عقوبات اقتصاديه، من ضمن هي العقوبات الاقتصاديه حاظرين موضوع الكريدت كارد عنه. فانت اذا قررت انك تنزل على سوريا لازم تحمل بايدك مصاري كاش، لانه ببساطه انت اذا نزلت ومعتمد على الفيزيت كارد تبعك فما في عندك، او باكد لك انه اقرب مكان انت ممكن تزوره بسوريا هو السفارة التابعة للبلد اللي انت جاي منه، لانه ما راح تلاقي غيره يساعدك انك ترجع على بلدك او ترجع على بيتك. إذا أنت كنت شخص من محبين التصوير بالكاميرا أو بالموبايل، يعني إنه بشكل عام بتحب تصور، فبنصحك نصيحة بسوريا، حاول إنك ما توجه الكاميرا على الناس الموجودة بالشارع، لأنه كثير حتتعرض لمواقف وأنت عم تصور. إذا عم تصور العالم حتعمل لك هيك، العالم تلاقيها عم تهرب. بسوريا أكثر من 50% من الناس لهلا رافضة موضوع الكاميرا، أو يعني هي بتخجل منه، هي بتستغرب، طلع فيك نظرة إذا أنت عم تصور بالشارع إنه أنت شو عم تعمل؟ ليش عم تصور؟ يعني الناس اليوم بسوريا رافضة تطلع على الكاميرا حتى بمجرد الصدفة، فأنت احتمال كثير تكون عم تصور بالشارع تتعرض لموقف مثل هذا الموقف اللي هلا رح تشوفه. على سيرة الكاميرات بشكل عام، إذا أنت كنت من محبين التصوير بالدرون فبنصحك إنك أنت ما تجيبه معك، لأنه ببساطة الدرون بسوريا ممنوع منعا باتا، والتصوير فيه بده موافقة أمنية. في حال أنت نزلته على سوريا وانمسكت وأنت عم تصور فيه فأنت حتتعرض لمساءلة قانونية. إذا كنت شخص من محبين الأرجيلة وبشكل عام بتحب القعدة بالمقاهي والكافيتريات، فسوريا بلد معبى من هي الأماكن. بس خليني أنصحك نصيحة قبل ما تروح على هي الأماكن. حسب ما انتبهت أو حسب ما عم شوف بالصور إنه ببلاد أوروبا الأرجيلة عم شوف انه بيحطوها على الطاوله، هذا الشيء بسوريا اصحك انك تساويه، لانه ببساطه انت اذا مسكت الارجيله وحطيتها على الطاوله كانك وجهت اهانه للشخص القاعد معك او للشخص القريب منك، او بالاحرى كانك مانك عامل له اي قيمه. وفي حال انت عملت هي الحركه فهذا الشيء اللي رح يصير معك. هلا اما في حال كنت شخص مدخن فكمان حانصحك نصيحه صغيره، لا تشغل سيجارتك من ارجيله الشخص اللي مواجهك، حيعتبرها مثل كانه انت وجهت له مسبه، كانك سبيته. فانت في حال عملت هدول الشغلتين سوا اللي حكينا عنهم هذا اللي حيصير معك. والله امبارح ما رجعت لبلادك ولا كثير عجب. كانك دخنت. إذا كنت عامل دايت فلا تنزل على سوريا، لا تنزل على سوريا إذا عامل دايت أو ريجيم. حرفياً استمتع بالأكل، الأكل السوري كتير طيب. ما رح أقول لك إنه لا تطلع من سوريا قبل ما تجرب كل الأكل، لا تطلع قبل ما تجرب أغلب الأكل السوري. يعني حأعطيك مثال، مثلاً مثل الفتة الموجودة بالشام، السمك الموجود بالساحل، الكبب والمشاوي الموجودين بحلب، او حلاوة الجبن الموجودة بحمص او حما، كل شيء طيب، حرفيا كل شيء طيب. فطبيعي انت بس تخلص زيارتك طبيعي جدا انك تكون زايد 3 أو 4 كيلو. لا تنزل اذا عامل دايت، نصيحة. الشغله اللي هلا بدي احكيها لا حدا يزعل مني، الشوام تحديدا لا حدا يزعل، عم نحكيها من باب المزح. هي الشغله شفتها على النت وحبيت يعني احكيها بالفيديو من باب المزح عشان ما يكون الفيديو ممل. في معلومه بتقول لك انه انت لا تسال شامي على الطريق لانه هو حيدلك غلط. لا تسال شامي على الطريق، يعني انت ممكن يكون الجامع وراك ومالك منتبه، تقول له لا انه حبيب وين الجامع، يفت لك حمص وانت الجامع موجود بالشام. فلا تسال شامي على الطريق لانه هذا اللي حيصير معك.
نروحوا يا معلم. هلا صيدلية علا علي وين صار؟ ها يعني معلم هذا الطريق أيوه. ما تروح فيه هون. شو دغري؟ والصحراء هي بهلا بتلاقيها بوشك خلاص. ايه روح دغري. لا حدا يزعل يا جماعة، عم نحكي من باب المزح مو أكثر. يعني أنت ممكن تصير تمشي بالشارع قبل ما تسأل حدا عن طريق أنت اسأله بالأول، أنت شامي؟ إذا قال لك اهرب. إذا كنت رايح تشتري شغلة من السوق فاصحك انك انت تشتري من اول سعر بيقولوا لك اياه. طبعا انا عم احكي لما بدك تروح تشتري من الاسواق، من البسطات، من الاسواق الشعبيه خلينا نقول، ما عم احكي عن الماركات المعروفه. يعني مثل ما تروح على سوق الحمديه، تروح على سوق الصالحيه، تروح على البحصه، هي الاماكن لا تشتري منها شيء من اول سعر بيخبروك عنه. بشكل عام نحن عندنا بسوريا اي قطعه مثلا بدك تروح تشتريها هي بيكون سعرها $5، عندنا بسوريا بيبيعوك اياها ب $25. هذا الوضع الطبيعي يعني. فانت بدك تضل تفاصل الزلمه لحتى يعطيك اياها بالسعر يعني تحسه شوي منطقي بالنسبه لك. يعني لنفترض انه انت فرضا انتزع شاحن موبايلك اليوم بسوريا وانت نازل الزياره، فانت طبيعي انه حتنزل على المحلات مع البحصه مثلا وانك تجيب شاحن موبايل. انا واثق انه انت حتفوت على المحل حيعمل لك صاحب الموبايل حيحاول يقنعك بطريقه ما انه هذا الشاحن مو بس بيشحن لك الموبايل، لا بيعمل لك اياه انه هو بيشحن لك الغساله، بيشحن لك البراد، يعني ممكن يعمل لك اياه انه هو بيشحن لك الموبايل حتى بلا كهرباء، واخر شيء بيعطيك سعر 3 أو 4 أضعاف سعر الشركه المصنعه. فانت اجباري لازم تفاصله، ما لازم تشتري من اول سعر. مثل موضوع الموبايلات اليوم عندنا بسوريا، مثلا شركه ابل اذا بتسمع انه الايفون تبعها عم ينباع ب3 أو 4 أضعاف السعر العالمي، صدقوني بتنجلط. يعني ان هي ممكن تسكر كل شيء شركات وتركض بس لحتى تفتح شركه بسوريا، لان المرابح حتكون هائله. في عندنا سوق معروف بسوريا اسمه سوق الصالحية. هذا السوق كتير شعبي يعني، بس اغلبه هو محلات تياب، بس العالم كتير بتنزل تجيب غراضة منه. اذا انت نزلت على سوريا اكيد حتمرق منه لانه هو فعلا سوق حلو. بس في شغلة صغيرة لازم اقول لك عليها بهذا السوق. في عالم يعني شغلتها انه الشغلة الطبيعي هي اسمها عزيمة. فانت بتكون ماشي بالسوق فبيجي واحد لعندك بتلاقيه بيجي بيسلم عليك، بتستغرب انت، بيقول لك انه لازمك كنزات، لازمك بنطلون، انا حاسس انه لازمك قميص، بس مر علي خليني بس اشوف المحل، لا تشتري شيء، بس اعمل لك طلع على المحل. وطبعا بياخذك على المحل وبيخليك تشتري. يعني كتار، يعني انت كل ما مشيت خطوه بيجي لك واحد، كل ما مشيت خطوه بيجي لك واحد. ابسط مثال انت حتكون ماشي بالسوق وشوف شو حيصير معك. كيفك معلم؟ شو اخبارك؟ اهلا شرف. تفضل بس شوف البس هيك لا ما بدي اي شيء، جاكيت مو جاي اشتري طاقية شكراً. نظارات اي شيء. هاي برو شلونك صديقي؟ أهلاً. لازمك انت بنطلون لا ولازمك يسلم كنزه، يدك، لازمك يسلم رواعي، يدك. بدك شكراً. تسوي من اول وجديد. عندنا شكراً. بنطلونات، عندنا نسواني لا، للفيتا. ما بدي. لك تعال عندنا كل شيء. لك تعال لك عندنا الصعبات. تعال لازمك فورات. لا اسمع مني اسمك ربي، عندي تياب لك حلو عنك اللي ماني جاي لك تعال يا اخي عندي كنزات، عندي بناطيل، عندي جرابات، عندي تياب لرفيقتي، عندي كل شيء. المعلومة التاسعة واللي هي قبل الأخيرة، موضوع الزحمة الموجود بسوريا. يعني أنت ما فيك إنه فرضاً موعد واحد الساعة 1، ما فيك تطلع فرضاً من الأوتيل أو من بيتك إذا كنت قاعد ببيت قبل بنص ساعة أو قبل بربع ساعة. أقل شيء إذا أنت فترة الظهر بدك تحسب حساب العجقة بسوريا مو منطقية أبداً، وخاصة بوقت الظهر. فأنت لازم تطلع قبل بساعة من بيتك، تحسب حساب الطرق الطويلة. عصيرة الطرق الطويلة كمان لازم تحسب حسابك إنه هون ما في قطارات. يعني أنت كنت تطلع مثلاً من ولاية لولاية ما تاخذ منك ساعة، اليوم إذا تطلع من محافظة لمحافظة بتاخذ منك ساعتين و3 و4. فبدك تحسب حساب الطرق الطويلة، التنقل كله حيكون بالسيارات والتكاسي، لحتى تاخذ بالك إنه أنت لازم تطلع قبل بوقت، أو يعني تعطي الوقت حقه هون بسوريا. المعلومة العاشرة والأخيرة إنه أنت ما لازم تطلع من الفيديو قبل ما تعمل لي لايك، شير، سبسكرايب. بعدين هون طلعتوا انا بمزح يا جماعه. المعلومه ما بمزح، اعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب. المعلومه الاخيره حاتركها لكم، اكتبوا لي انتم بالتعليقات شو برايكم ممكن تكون المعلومه العاشره اللي انت ما لازم تسويها بسوريا، او انه مو مستحب انك تعملها بسوريا. حاترك لكم التعليقات لكم، انتم اكتبوا لي الاقتراحات، او اكتبوا لي انه شو ممكن انه انت لا تعملها بسوريا او لا تجرب انك تساويها. وبالمناسبه في فيديو جديد حاعمله عن 10 شغلات انت اذا نزلت على سوريا لازم تساويهم، او لا تطلع من سوريا قبل ما تساويهم. حاترك لكم رابط حسابي تحت بالديسكربشن، انزلوا اعملوا لي فولو، بعتوا لي انتم بمساجاتكم الاقتراحات اللي ممكن نعملها بالفيديو الجاي. شو ممكن انا احكي انه شغلات انتم بتعرفوها بسوريا نحكيها للعالم، انه انت اذا نزلت على سوريا لازم
تعمل هي الشغله، لازم تاكل هي القصه، لازم تروح على هذا المكان. ابعثوا لي مسجاتكم على الانستغرام او حكوني بالتعليقات. انا صحيح بالمناسبه انا عم اقرا كل التعليقات، اي تعليق عم اعمل له لوف تاكدوا انه انا قراته. فالمهم اذا وصلت لهي النقطه فلا تنسى تعمل لايك، تشترك بالقناه اذا مو مشترك، تفعل زر الجرس حتى تصلك الاشعارات اول باول. وهلا صار الوقت لحتى الكم، بشوفكم بفيديو جديد. باي باي.